I'm a writer and a lover. I'm a Midwest music man. And I've been to a lot of places, but I'm gonna end where I began. معادلة انا وي حنوني واش كيفاش بعد لاباس كيف؟ والله غير لاباس والله غير سيريوس قال لك صرا هو المقطع ما كانش دخله. لا دخلوا كاش دخلوا قال لك المرة الحاسب والله غير سيريوس. حكى عليا شو. And a lover. I'm a Midwest music man. And I've been to a lot of places, but I'm gonna end where I began. I took class in Carolina. غير خمسة. يكفينا شنو وقت نعاودو نوليو نبدلو صراونا على بالك علاش حنا ما نخسي والو نسيو نحلو ويخلينا ندخلو نقرا. انا حابين نقراو حنا واش انا حابين. ايه وماشي غير عند الباب capable يردونا. يكذب على الغاشي قلنا معليش mais تكذب على روحك c'est grave والله. خوتي سنا لازم نحطو راسنا لازم نقراو. صح لازم. علاش ما عندي فتانا صح. لازم نفرحوا والدينا خوتي. مال عليها هذه غدوه نتلاقاو في دارنا نبداو réviser. والله يا الله. I'm in pain. It's long. mais في la vérité صرالو هكا. ماكش حابة تحفظيه؟ وانا عم صفر normal. ايه كاين شي تلاميذ تبدل عقليتهم في صوالح راهم حاطين هذيك هي الرجله. On my own, check my phone. تدري التمرين؟ نعم درتهم كاع استاذ. حلو انا نعرف. انا نعرف استاذ خير منهم استاذ والله. حليت تمرين واحد برك. هذا هو اللي حليته استاذ. ظل تهضر على التمارين ما تمارين. وعلى بالي بلي النهار الاول صعيب عليكم كامل surtout على المعاودين. هات شوف هات هات فهم. سقمرة هاك سقمرة. يا تمشي حكينا عليك خويا يوسف كي كنت صغير قلت لك المعلمة واش تخرج قلت لها ما نخدمش. واش تخدم؟ ما نخدمش. déjà خلاص سقمت سقمرة سقمرة سقمرة. نعم صري نكت. وكامل على بالنا بلي كاين différence ما بين lycée normal و lycée privé. On my own, هيا جلوس déjà توقف تريد ال cordonnier نور الدين ريح شلور ريح للور لور قلنا شيخ ما تبقاش تهضر يرحم بابك خاصك صح نحي راك حاب ما تجيش تقريك حاب. انا ما فهمتش حاجة الاستاذ يقول لك دير حاجة ومش حابك دير ديك الحاجة. يا وليدي اذا ما احترمتنيش انا على الاقل احترم زملائك. لا تحترم زملائك هذو تحترمني انا sinon كسر لك هذاك الراس. شوف انت ما عجبكش الدرس اخرج. تقرا ما تقراش انا ما يهمنيش انا شهريتي راهي طالعه. وانا ما نعاود انا حتى نتحاول. و des fois في الكلاسه يصير لك واحد صوالح تحب تطيح رجله. الثالث حتى شكون الراجل اللي تيرا يقول لي وما ندير له حتى حاجة. شيخ انا راجل انا تريتهم الصراحة. عجبني الرجل تاعك. صهيب شيشي ناقص 10 وما تلحقنيش على الكامل. شفت ناس ما عندهمش الزهر، mais الزهر كيما تاعي مازال كاع ما شفتش. خمني الشيخ هذايا والله غير خمني يا صاحبي. شكون انت هذا؟ شيخ شحال قعدت الحرب العالمية الاولى؟ باقي ما خلصت. سؤال رائع. جرت الحرب العالمية الاولى من 1914 حتى 1918. صاحبي احنا نضربو question نعيلو ال cerveau تاع مخو. حبسوا صاحبي. يا عمري. قنص. شيخ دود عنده عينين. بي وليت تفلسف. اما لا تروح للدار دير هذا البحث اللي قلت لي عليه وتجيبوا لي غدوه فرقه مقوى. ما كاش فينا اللي ما دارش projet، حبيت نقول كتبوا اسمه بار. في بحث الله يبارك. هاي ما دوك نشوفوا كل واحد واش دار. شغل انا جبت معلومات. حبيت نعطيك حبه، كل خدمنا كاع كيف كيف. شيخ المعلومات اللي دارهم عاودت كتبتهم. ايه هما لا توش ياك شيخ قال لك صاحبي من درنا البحث جبدنا معلومات ياك صح، وصاحبي من يا كتبنا صح تعرف هاو ستيلو كتبنا صح شيخ صح عنده الحق عنده صح شيخ. كما جوزنا ايام تشبين حنا نقراو ونشكروا كاع الاساتذة اللي قراونا من قلبهم. ما تنساوش ديروا لنا j'aime في la page Facebook و abonnez هنا la chaîne YouTube. هيا سلام. Took a class in Carolina, got high smoking joint, and now you know my name in Paris, but I'll be buried in Detroit, next to my father, and my father's father too. I used to live in New York City, but baby that ain't no substitute, not for my hometown, that place people avoid. I've made love in every city, but I'll be buried in Detroit. Oh.